داوود الشرير. صدق شرير. This is DJ Lord Remix. هلا والله متابعين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب بخير وصحة وعافيه وسعادة. رجعت لكم بهذا الفيديو الجديد، اتمنى يا رب ينال اعجابكم ورضاكم. طبعا ويانا اليوم مقلب ويا يوتيوبر عراقي مثل ما انتم طلبتوا. اليوم مقلب ويا يوتيوبر عراقي هو ليث الفقير. طبعا ليث يجمعنا مقطع انا وياه، سوينا مقطع قبل فترة سويه، فاليوم حبيت اتصل بيه برقم غريب، برقم الثاني، هو ما حافظه يمه بس الرقم الاول، فاشتريت رقم ثاني راح اتصل بيه هسه واقول له ليش متصل علينا، وراح تشوفون نهاية المقلب ايش راح تكون. هسه حاليا جاي اتصل على ليث الفقير، ماكو مدى يحصل، بلكي الله يتصل عليه. حاول اكثر من مرة اتصل، لازم يجاوبني. انا دقيت عليه مرتين ما جاوب، بلكي مشغول. مشغول حاليا. خلينا ننتظر هسه، اكيد من راح يكمل المكالمة راح انا اتصل عليه، راح رأسا يجاوب، يقول يعني قافل تليفونه او طالع او مدري شنو، يعني هسه اكيد هو التليفون بيده ومشغول، فهسه راح ابقى انتظره بلكي الله هسه يكمل المكالمة حتى شنو اسوي بيه المقلب. المقلب ما اعرف، الظاهر عنده مكالمة طويلة لان دا اتصل كله مشغول مشغول مشغول، كله مشغول، يعني ما اعرف شنو السبب، ما اعرف، احتمال عنده مكالمة طويلة، فننتظره هسه اكيد راح يكمل المكالمة مالته واكيد راح يجاوبني، لازم يجاوبني، لان انا دا الح عليه، دا اتصل عليه اكثر من مرة ومرتين دا اتصل عليه، فاكيد راح يجاوبني. بيدوك. جيدوك جيدوك لك جيدوك، جاوب انا، جاوب فدوة، جاوب جاوب، وكعنا ليث جاوب. الو السلام عليكم. اخويا انت داق على هذا الرقم؟ اخو الو اخويا انت دق على هذا الرقم، من حضرتك انت؟ ايه؟ من كتلة والحمزه. يا ستار يا رب، اخويا شنو السالفة معود؟ انت بنفسك داق على هذا الرقم، انا منين جبت رقمك؟ يا اخوي الغالي هذا رقمك، انت داق على رقم البيت، يعني ما تستحي تدق على رقم البيت، ما عندك يعني استحي شوي، يعني بيصير بدا اسمعك، بس علي صوتك شوية. شنو؟ الو اخوي انت داق على هذا رقم البيت، من حضرتك انت؟ لك هذا سد بوجهي. سد بوجهي يا الله، سد بوجهي. ليش ليث ليش؟ لك ليش؟ راح ارد اتصل اليوم الا اكمل وياه المقلب. لا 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 ليث لا، قهرتني لا. ليش ليش ليث ليش؟ سد التليفون بوجهي ليث، ما اعرف، احتمال ضاج. احتمال دا يتصلون عليه فيسده من عندي ويجاوبهم، يقول لك هذا شغلته تعبانة. فراح نبقى حبايب قلبي، هسه اكيد هو راح يجاوب، اكيد راح يجاوبني. حبايب قلبي دا اتصل عليه مشغول مشغول مشغول، فراح ننتظر لما يتصل ونكمل التصوير. يعني هسه التصوير موجود، يعني فات التصوير، فهذا احتمال لو اسرعها اللقطة لو شلون انا ارتبها، بس لازم اليوم اكمل يوم، لازم يوم لو 8 بالليل لو 10 بالليل الا اكمل. الو الو اخويا انت ليش دا تسد بوجه الخط كل ساعة كل ساعة؟ دا اقول لك انت داق على رقم البيت، من حضرتك انت؟ شنو؟ انت داق على رقم البيت، من حضرتك انت؟ شو براسي؟ اخويا انت داق على رقم البيت، بس قول لي انت منين جبت الرقم البيت ودقيت؟ يمكن لقيتها عليه ولا غالي، قلت لك الحديد وهاي حط الارقام وين رقمكم حبيبي يا رقم يا جدك. اخويا انا منين جبت رقمك حتى ادق عليك؟ غير انت دق على رقم البيت وانا اتصلت بيك، انت تدق. والله ما دق على اي رقم، داق على ايدي عمي يا بعد وشن. اخويا انت ماكو داعي الضوج، انت بس قول لي شو وقت متصل على رقم البيت وش حكيت وياهم وانا احلها. يعني شلون؟ اي انت متصل على هذا رقم البيت الساعة 2:30 و5 بالليل. 2:30 و5؟ اي نعم اخوي. تلعب بوز يا حبيبي. احتمال انت كتبت رقم ما تدري ودقيت. شنو يا حبيبي؟ انت داق يعني جزء بدون ما تدري، ليش داق؟ هاي شنو؟ دا يسده بوجهي لك، دا يسده. اوه راح اخاف لك ويلي يابا، اويلي مقلب وللصبح، الصبح مقالب. حبايب قلبي مثل ما تشوفون يعني المقلب يعني شلون نقول نوعا ما بدا ينجح، يعني شلون نقول ما دقاني وحكي يعني شغلات نقول تكتكه. فان شاء الله باقين وياكم وراح نكمل المقلب وراح تشوفون اكيد المقلب ناجح 100%. وهسه رعبته وخليته يضوج، فاني ما احب شخص يضوج، كل شوي ولا انسان يضوج. الو اخوي الغالي، هسه انا ما رايد منك كل شيء، بس قول لي من حضرتك وروح الله ومحمد وعلي وياك. اخوي انت شنو دا تحشش انت حضرتك؟ يعني دا اقول لك انت اخويا بس احكي وياي، انا دا احكي وياك ودا اتفاهم وياك، انت ليش تحاول يعني تسوي لك مشكلة؟ ترى ما تسوى الشغلة واحنا نريد نحلها بالعين وغاتي. لا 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 بقلبه حلها. اخوي الغالي احنا نريد نفضها، يعني ماكو داعي انت تحشش وتحكي، يعني انت ما دام تدري بنفسك ما متصل قول يابا انا ما متصل وتاكد من نفسك. هسه اني خالك جلمود. خالي؟ ما عندي خوالات. اخويا لا لا جاء اقح عندي نشلة قوية كلش. يعني هسه انت ما متصل نهائي؟ حبيبي شو اتصل؟ بس قول متصل وعمي انهيها وياك، قول متصل وهاي هي. متصل على الماسنجر. تلقيني انا فاتح 24 ساعة. إيه بس انت هم بدك على رقم البيت، عيب يا اخوي عيب هالسوالف هاي تدقون على ارقام البيوت. اخوي عيب عيب هاي ما تدقون على رقم البيوت، استحوا انتوا الشباب شوية اثقلوا. والله انت تعبان حبيبي، انت تعبان. هسه انت ليش ضايج؟ بس قل لي ليش هاي الضوجه مالتك؟ انت ترى تضوجني وياك. انت جاي تحكي تقول لي جاي على البيت، انا شنو على البيت؟ اخويا هسه اني دا احلها وياك بالعين وغاتي، بس انت ما اعرف ايش بيك. يعني انا هسه ما رايد منك شيء، دا اريد من عندك انه تقول لي يابا انا متصل وانا غلطان وهذا. وهسه اللي يا ابويا يا ابويا ليوثي حبيبي ليث، وياك داود المهاجر الغالي الذهب تاج راسي ليث الغالي. هلا ورده حبيبي. حبيبي انت طبعا انا اسف كلش، اخاف يعني ضوجتك بكلامي، بس انت تدري بنفسك ما بتصل ف ايه فالحمد لله والشكر انت قوي كلش، يعني ما انطيت لزمه على نفسك رغم كل هذا وحاولت، بس ما بس اريد يعني من عندك شغله انه تنبه المشتركين، يعني الصوت خمو شكيت بيه، صار عندك شك انه انا صوت داوود او هيك شيء. حبيبي حبيبي ليوث الغالي، طبعا انا اعتذر من عندك حبيبي، اعتذر انا اعتذر من عندك، خاف يعني طلع كلام من عندي مو حلو، انت انسان طيب. الله. داوود الشرير. حبيبي ليوث الغالي تاج راس الذهب، وربي يحفظك ان شاء الله، وان شاء الله اتمنى لك يوم ان شاء الله يوم المليون مشترك ونحتفل سويا انا وياك، تستاهل كل الخير. ربي يحفظك ان شاء الله حبيبي الغالي ليوثي. هسه شو تقول للمشتركين؟ اقول لك هسه شو تقول للمشتركين؟ اقول لهم اشتركوا بقناتي وتفاعلوا وياي مشاركة ووصلوا 200,000 داوود. فديتك فديتك حبيبي. ربي يحفظك ان شاء الله ويحفظ جميع امه محمد. حبيبي ليوث الغالي، الله ومحمد وعلي وياك. ممنون من عندك، واعتذر مرة ثانية خاف طلع من عندي كلام مو حلو. حبيبي حبيبي ليوث تاج راس الذهب، الله وياك حبيبي انت. عينك حبيبي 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 انت. okay okay عمره انت، عين عين، الله وياك قلبي، الله وياك حبايب قلبي. لهنايه وانتهى المقلب ويانا، ولا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، وان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم. طبعا لهنا انتهى المقلب، مثل ما تشوفون سوينا مقلب ليث الفقير. اكتبوا لنا بالتعليقات شو تحبون المقلب الثاني او الثالث او الخامس، ويا منو راح نسوي، وشنو المقالب اللي تحبونها. اكتبوا لنا فد افكار اذا عندكم، اكتبوا لنا بالتعليقات. لهنا اقول لكم انتهت الحلقة مالتنا، والى اللقاء، وان شاء الله يا رب تنال اعجابكم. ولا تنسون ال like والاشتراك، ومع السلامة. داوود الشرير.